بعرفكن على أكلة مشهورة بالغرب الجزائري وبالتحديد بوهران، المعقودة، وصفة بتعقد. جيبوا لي بطاطا وقطعوها وعلى البخار سووها، ومباشرة بعد الاستواء فرموها، زيدوا عليها حصين توم بقدونس، وفي اللي ما بحط معها كعك. انتم من أي جماعة؟ كعك أو بلا كعك؟ اكتبوا لي بالتعليقات. زيدوا عليها بيضة، وفي اللي ما بيحط جبنة. انتم من جماعة الجبنة أو بلا جبنة؟ زيدوا عليها فلفل أسود، ملح، شوية عقدة صفراء أو زعفران، وكمون. وهران، هالمدينة اللي تعرف كمان باسم الباهية، وتعتبر كمان العاصمة الثانية للجزائر، بتشتهر بقلعة سانتا كروز. اكتبوا لي بالتعليقات بشو بتشتهر كمان هالمدينة. وبعد ما خلطتها على البراد رياحها ساعة، كبك بالبطاطا بشكل دائري ورتبوا لي إياها من كل الجهات، وللمرة الثانية حطوها بالبراد ترتاح شي نص ساعة. وبعد ما ارتاحت ببياض البيض غطسوها، وبالمقلاية حطوها. على فكرة هيدي الأكلة بتتاكل مع شوربة اسمها الحريرة، كتير طيبة. قالوا لي إياها من الجهتين واشتغلوا فيها بكل تأني وهدوء. شو بدي أقلكن، ريحتها بتشهي. هيك أكلة بدها يا شوربة يا سلطة، والحامض أكيد كمان بيلبق لها كتير، فعصرت عليها من كل قلبي. وهلأ قولوا لي حتشجعوا تسووها؟